ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشونا جدا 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 الفيديو اللي فات. ادم بيقول المقدمة ويقولوا المقدمة وخش ياكل على طول. والله هو واحد احنا رجعنا لكم النهارده بفيديو جديد. لا تحط ايه؟ اصبر واكلم الناس. انت بتمسيني مش بعرف اتكلم مع الناس. النهارده رجعنا لكم فيديو جديد. شيل معايا القشة. ده الرز اهو، ملوخية مسقعة، مش عارفين نشيل اكتر من كده اهو، مسقعة ورز بتاعي يقف وسلطة ومخلل وعيش. ونبدأ. قبل ما نبدا متنسوش اللايك والشير والسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد. صينيه الرز ديت ما بيني وما بين شهد مش بتحبه، مبحبش الرز مع الطبيخ. ابدا يا حبيبتي. مين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شهد مسكت العيش ماليش دعوه. حاجة ايه ده؟ العيش؟ لا ايه؟ هو ايه ده المزز؟ الملوخية متاكلش مش عارف. متاكلش. تاكلي رز ليه؟ سيبيه عشان تخسري. الملوخية وحشة أوي. ملوخية وحشة؟ وريحتها مش حلوه. هو بيشجعنا بس امك بتاكلها اكل، تشربها شرب. انا مش عارفه ايه ازاي. طيب اللي مش عاجبه سيب الاكل وامسح. وريحتها مش قد كده. امسحت؟ ما ينفعش يا ادم، لا معلش هتترمى اصلك، حرام. كل يا ادم خلاص. في مثل بيتقال وجع بطني ولا كب طبيخي. ايوه وحش متاكلوش. معلش يا ادم. ممكن معلقتين نخلص الرز بتاعي. انت معاه وحش. طيب نعمل هو ايه؟ ده تاكلوش. الرز بس. ايه ما ناكلوش؟ انا كمان جعان. كل بعضك وانت تشبع. زي الفل يا مسقعة. كل مسقعة. تحطي مسقعة رز؟ تمام. هنزل اجيب لك فطيره يا ادم. ملوخية وحشة؟ ريحة وحشة. حط يا ادم شويه ملوخيه يا ادم. انا خلصت اهو. دي خلصت، دي كسبت. ايه ده؟ هو ده التحدي؟ وانت خسرت؟ عايز حتى رغيف لي أكتر عيش؟ حاجة دخلت والله. رغيف عيش. انت خلي رغيف عيش نص مش رغيف. نص عشان بس يبقى تلات دقايق ادم، وهي عشان كانت يبقى أول ادم هو كمان قدامه نص. أنا مش عايزة كده. مش هستكني؟ الملوخية طعمها وحش أوي. ماشي. طب شهد يعني ارميها شهد. خلاص بقى شهد، خلاص. عشان الفيديو ناصر كان هيكتب. اهم حاجه ان انتوا ما بتضحكوش على الناس وبتقولوا الصراحه، بس دي اهم حاجه في الموضوع. ملوخية وحشة ومسقعة يعني مش قوي. لا مسقعة ولا ليه؟ وحشة. لا خلي بالك، عايز اقول لك حاجه يا ادم. المسقعه كل ما بتستنى في التلاجة، يعني مثلا النهارده لو باتت لبكره تعسل لوحديها. يبقى مش من ماما، منها هي رباني. ايوه مامتي انا اكل وحش. مش احيانا طب يعني. دي انت كده الملوخية شوفيها حلوة ولا وحشة؟ اصل حاجاتها يا ادم وهي اللي عاملاها بايديها، مش هتقول لك وحشه. محدش بيقول انا حاجتي وحشة. شو سمعت؟ فخلاص بقى. معلش يا شهد، معلش، اتحملي. انا العربيه موجوده تحت، يعني ممكن اخدكم في اي وقت ويلا بينا على المستشفى، مفيش مشاكل. انا كلت. مش باكل ملوخية، أنا باكل سلطة. ماليش دعوة. انا خلصت الرز بتاعي وخدت نص رغيف وكلت. وهعاقبها. لا ده هو تعبت على أكل مش حلو. مش عارف. تعالي كليني بس. لا ما ينفعش. على فكرة كنت باكل سلطة. والله العظيم انا اللي اكلت وادم ما كلش الملوخيه، كل سلطه.
وانا اكلت وهعاقبها. ينفع. على الاكل مش حلو. باطل هي ملوخية. باطل. وحشة. ملهاش دعوه بالشد على فكره. هي عمرها يا ادم ما هتقول وحشه. انت عارفه ان الملوخيه صوصه احسن منك. انت عارفه كده ليه بتقلديها؟ مش عارفه. بقلدها فين؟ في الملوخيه طب بتاعتها. هي بتعمل ملوخية ناشفة. ماليش دي فيه ملوخية برضه. خضرا. هي كل الملوخيات. لا الملوخيه الخضراء احلى طبعا. لا دي ملوخية لا خضراء. الخضراء هي احسن. بتعمل ملوخية ناشفة. بس هي نفس في الاكل مش اكتر. عشان تصدقها عشان تصدقها بس البتاع. يلا ماله اتقلبت بجد. شغال. طب التحدي بقى على العصير اللي يشربه بقى. انت ما يشرب ولا ايوه. عشان تكملي التحدي اشربي العصير. لا مش هشرب. ما لا هو التحدي خلاص. بالعصير. بصي هو انا مش هتعاقب، انا اكل ليه اصلا ما اكلتش ملوخيه. بصي انت. بصي ما شاء الله انت دي شفتي طبق. ايوه. يعني مش عصير بس بايظ أصلاً. وملوخيه بايظه وملوخيه بايظه. العصير بايظ. طب ما انت هو مش عايزه تشربيه أيوة، ليه؟ ما بحبش الخوخ. ما تحبيش الخوخ. نعم. ما تاكل. هو انا هاكل اكل مش حلو. انا ايجي مش عارفه الصراحه. انا خلصت. والله ما انا مش هتعاقب، انا هشيل انا وهعاقبهم مش الاثنين. هتعاقب مش هتعرف انا مش متحركه من مكاني. ولا انت. ولا انت. انت هتعرف. ايوه ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايوه ارفعي ايدك وشوفي. إيه ده؟ ايوه ارفعي ايدك شوفي. مالهاش دعوه شوفي عرق بالشده. الملوخيه. الشده حلوه الشده اهي. ايوه. دوقي بقى انت. بذمتك انت كده دوق. تعالى دوق. انا شامم. خد له. لا شكرا. استغفر الله العظيم يا رب. مش عارف ليه متوقعه لها ايه مش جميل ده. عارفه. لا استنى عشان الطبق ده سخن اكتر. الطبق ده برنش. هي غفه بايديها. استنى كده. دي دخلت كمان على نصيب شكل. كنت مش عارف بدخل وبقول لها جعان. استني كده. شايف كده؟ ادم يا حبيبي معلش انا هنزل اجيب لك فطيره واجي. معلش هجيب لك انا فطيره يا ادم. يلا انت بقى اقفلي الفيديو بتاعك بقى عشان الناس ما لهمش ذنب في الكلام دوت. فيديو باكل معفن. لا استغفر الله العظيم ما تقوليش اكل معفن. اكل طعمه مش حلو لكن الاكل طبعا. لا الطباخ ما بيعرفش يطبخ. هي مش طباخه اصلا يا شاهد. الطباخ ما بيعرفش يطبخ. سؤال كل ده اصلا هو مفيش فيديو اصلا. ايه لازمة الفيديو ده؟ مش عارفه. ان هي عايزه تبين ان هي الملوخيه طعمها حلو والملوخيه طعمها. بذمتك الملوخيه جميله. والمصحف جميل. اشربيها يلا اشربيها. لا سيبك من الذمه دلوقتي يا ادم. سيبك من الذمه. دي بتشربها. دي شفطة الطبق. مش عارف كانها بتشفط عصير بالظبط. هي بتعوض العصير بالملوخيه. اشيله وهرجع اعاقبهم. والله ما انا الاكل زي الفل. ولا انا. هوريكم هيتعاقبوا ولا لا. ورجعنا لكم ورجعنا مع لكم مع العقاب. العقاب. عملنا العقاب اللي هو كان المقلب. ايوه الملوخيه كانت جميله زي العسل. مين بقى انا عايز اعرف مين اللي عامل في مين مقلب. شايف. بص هو احنا المفروض نعمل فيها مقلب وانت ساعدتنا. ايوه هي ما تعرفش مالها. بس انا مكلتوش. الملوخيه حلوه. دي ماما شربته شرب. ما همنيش هما بيقولوا ايه ولا بيعملوا ايه. الملوخيه والله بتاعتي العظيم انت حلوه. مع عسل. برضه هتتعاقبوا. ما والله يعني هتتعاقبوا الملوخيه انتوا بايظه مقلب. وكمان هتعملي لهم برضه. مو طلع مقلب. انت بتقول ايه؟ برضه الاتنين. ادي الملح. لا والله العظيم كان طعمه تحفه. محدش يصدق يعني اللي كان طعمه وحش بجد. ايه ده؟ وفي الاخر كان والله العظيم هي دخلت المطبخ كان بنشيل الحاجه و شربت شرب. وحشه الملوخيه. انا عايز بس انا قبل ما انتوا تعملوا اي حاجه تسلم ايدك يا مشاه لان انا دقت الملوخيه. المعلقه وزي اللي العسل. دوقتها لك ها. والله العظيم انت رحتي هنا حاجه لي دي عسل. عسل. دي ملوخيه خضراء. الخضره غير التانية. دي ملوخيه خضراء. ناشفه. وعامله لها راس توم للتقليه بتاعتها.
امشي حبة صغيرين، حبة ملح صغيرين، حبة ملح حاجات صغيرين. عصير. خلاص كلهم كده من غير عصير؟ عادي. كلهم كده من غير عصير؟ انا كلهم بس. طبعا مش كلهم لازم. من غير عصير؟ لا هي على عصير اهو. نهار اسود. اهو كمان خوخ. ايوه. كل واحد بق كده وخلاص. بق من الملح. سلميني العقاب. اه. سلمك العقاب ايه؟ اشربه كله. لا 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 هي لا. هتتعاقب برضه. هيجيلك. ده هي هتتعاقب قبل منك، عشان هي لما بتكسب ما بتسيبنيش وبتقف لي. يلا ماما استلمي. كل ده بسبب الملح. كنت زمان شفتها. يلا يا شهد، ده ملح. يلا عشان الفيديو ما يطولش على الناس. الملح. يلا حبيبتي. ايوه انا حطيت حبه ملح صغيرين مش ياما. يلا يا ماما. والله ولا دقتي. يلا يلا حبيبتي. يلا ماما. يلا بابا بس ولا دقيته وبتقول شرب. ابلعي. شربت عشان انتقم منها، عشان لما هي لا، إيه بتكسب بتقف لي دقي. وبتبقى خلاص هتولع فيا، مش هتنتقم ان هي كسبت التحدي. دوقي. مش هاكل وبتمسح كل الاكل اللي قدامها. بالله كده دقي. وما عرفوش يعملوا فيا المقلب عشان انا الحمد لله. الحمد لله. انا عارف ليه. هي عربت بسبب حاجه واحده. الحمد لله. بسبب حاجه واحده اللي انا في اي حته الاكل وحش بقول حلو، وبعد ما بنروح البيت بقول حلو ولا وحش، بس بقول لحد واحد اللي هي امي. انتظرونا في فيديوهات ثانيه جايه كتير. متنسوش اللايك والشير والسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد. احنا بنكبر بيكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.